السلام عليكم، كي دايرين؟ هانيين بخير؟ اموركم مزيانه؟ صحيحه؟ بخير وعلى خير. نتمنىكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير وتكونوا فرحانين ناشطين يا ربي. اليوم بغيت نشارك معكم واحد الطاوه ديال الخضره، كتجي بنينه وكتجي غزاله غير بالخضره بوحدها. كما كتشوفوا درت فيها الخضرة كامله، درت فيها الدنجال وخيزو قطعته على هذا الشكل هذا، البطاطا حتى هي قطعتها غير هكا، ومطيشه والربيع والبصله. وهنايا بالنسبة للتوابل والفلفله، فلفله حمراء والفلفله خضراء، عرفتي كتجي غزاله هاد اللويطه هادي. بغيت نشاركها معكم. هنا غادي نديرو في التوابل شوية البزار، كتجي غزاله وانا متاكدة انكم غادي تجربوها غادي تعجبكم. شوية ديال السكينجبير، يعني العطريه كلها وصافي. وغادي نزيد واحد الاضافة في الاخر غادي نوري.